ولكن فسد المال لماذا يمتع؟ لا أصله بعض الشيء إلا وأن يدرك خارجا ويبان الناس. أما نور العالم لا يمكن أن تغفر مدينة موضوعة على جبل ولا يوقدون سراجا ويضعونه تحت المكيال، بل على المنارة فيضيء جميع الذين في البيت، فليضئ نورهم هكذا قدام الناس لكي يروا أعمالهم الحسنة ويمجدوا أباكم الذي في السماوات ويمجدوا الله دائما أبديا آمين. ارفع مشاعر ربنا ورب اديني رسالة شخصية ليا النهارده. خلي الكلام يا رب ممسوح بروحك القدوس من أجلي، مش من أجل اللي قاعد جنبي ولا قدامي ولا ورايا. يا رب أنا النهارده عايز أطلع إنسان، عايز روحك القدوس يعمل فيا من خلال كل كلمة أسمعها. الإنجيل إن أنتم ملح الأرض وأنتم نور العالم. يعني إذا كانت الأرض كلها تراب مية، لكن أنتم من طبيعة مختلفة، أنتم ملح، يعني طبيعتكم مش زي طبيعة العالم. إذا كان باقي العالم أرض فأنتم شوية الملح في الأرض، وأنتم النور بتاع العالم. يعني إذا كان العالم فيه ظلمة فأنتم النور اللي بينور الظلمة بتاعت العالم. يعني إحنا لينا صفات مختلفة، لينا طبيعة مختلفة. أيوة، النهارده بنعمة ربنا عايزين نشوف صفات ملح العالم ملح الأرض، صفات نور العالم، صفاتنا إحنا المختلفين. نقرأ من سفر الرؤيا والإصحاح 3 والآيات من 1 ل4. يقول له اكتب إلى ملاك كنيسة ساردس عندك أسماء قليلة. حط خط تحت قليلة، لو أنت جايب الإنجيل بتاعك زي ما وصيتك يعني حط خط تحت قليلة. في ساردس لم ينجسوا ثيابهم فسيمشون معي في ثياب بيض لأنهم مستحقون. كن ساهرا وشدد ما بقي، خط تاني تحت ما بقي الذي هو عتيد أن يموت. يعني الناس اللي هيمشوا معه بثياب بيض دول ايه؟ نسميهم ايه؟ بقية قليلة، اسمهم الباقين. البقية القليلة دي مختلفة عن كل اللي في ساردس. كل اللي في ساردس ليهم صفات عالمية، ليهم صفات وحشة، ليهم صفات روح الله لا يقبلها. إنما قال عنها في شخص الأسقف بتاع ساردس، وما بيتهمش الأسقف، ده بيتهم الكنيسة كلها. قال له أنا عارف أعمالك، أن لك اسم أنك حي وأنت ميت. يعني الكنيسة بتاعتك لها اسم أنها حية، لكن في الواقع الصورة العامة بتاعت الكنيسة صورة ميتة. إنما في وسط هؤلاء الأموات توجد بقية قليلة لم ينجسوا ثيابهم سيمشون معي في ثياب بيض. يا صديقي ويا أختي، إيه رأيك؟
عايز تبقى زي الكتار ولا عايز تبقى زي البقية القليلة؟ عايز تبقى زي الكل ولا عايز تبقى زي الجزء الصغير؟ ما أسهل أن نصير متشبهين بأهل العالم. سهلة إننا نبقى من العالم، ده موضوع سهل خالص. ده الشيطان يساعدك وقوى الشر تساعدك والناس تساعدك وترحب بيك وتبقى حلو خالص في نظر أعداء الخير وفي نظر البشر كلهم. أما أن تصير لك طبيعة غير طبيعة العالم فده أمر صعب. ده هو اللي مطلوب منك، ده اللي مطلوب منك إنك تقرره النهاردة، إن أنا لازم أبقى خير الناس، وأنا لازم أبقى خير العالم، وأنا طبيعتي لابد أن تصير مختلفة عن طبيعة كل المجتمع اللي أنا عايش فيه. بيقول الكل لهم اسم إنهم أحياء لكن في الواقع أموات. يعني الكل أيوة مسيحيين، اسمهم كده مسيحيين، الكل يمكن بيجوا الكنيسة، الكل يمكن بيعترفوا، الكل يمكن بيتناولوا، الكل يمكن بيقروا الإنجيل، لكن أنا ما بدورش على العبادة الشكلية، أنا ما بدورش على صورة التقوى. لهم صورة التقوى ولكنهم منكرون قوتها. أنا بدور على من جوه أنت شكلك إيه؟ أنت زي باقي الناس ولا مختلف عنهم؟ أنت فعلا استطعت أن تحفظ ثيابك من دنس العالم ولا ثيابك تلطخت بالخطية ومفيش توبة ومفيش نقاوة؟ في بقية قليلة في ساردس. البقية دي هي الملح اللي يصلح طعم الكل، هي النور اللي نور في الظلمة. أحيانا الواحد يبص كده أحبائي ويقول مع داود النبي: قد قلت الأمانة من بني البشر، تكلم كل واحد على قريبه، بشفاه غاشة تكلموا. يعني واحد يبص يقول: الله، إيه ده؟ المجتمع بقى وحش ليه؟ والناس بقت صعبة ليه؟ قد قلت الأمانة من بني البشر. إيه ده؟ الحاجات اللي بنشوفها كل يوم والمواقف اللي بنشوفها كل يوم تخلي الواحد يتساءل. ليس أحد يفعل الصلاح، ليس ولا واحد. الحكاية دي حس بيها قبل كده إيليا النبي، وجاء في يوم من الأيام، أقرأ لكم كده من إصحاح 19 من سفر الملوك الأول. وأخبر آخاب إيزابل بكل ما عمل إيليا، وكيف إنه قتل جميع الأنبياء بالسيف. فأرسلت إيزابل رسولا إلى إيليا تقول: هكذا تفعل الآلهة وهكذا تزيد، إن لم أجعل نفسك كنفس واحد منهم في نحو هذا الوقت غدا. فلما رأى ذلك قام ومضى لأجل نفسه، خاف منها يعني. ثم صار في البرية مسيرة يوم حتى جلس تحت رتمه وطلب الموت لنفسه، وقال: قد كفى الآن يا رب، خذ نفسي لأنني لست خيرا من آبائي. يعني أنا تعبت بقى كفاية يعني. وكان كلام الرب إليه يقول له: ما لك هنا يا إيليا؟ فقال: قد غرت غيرة الرب إله الجنود، لأن بني إسرائيل قد تركوا عهدك ونقضوا مذابحك وقتلوا أنبياءك بالسيف، فبقيت أنا وحدي، أنا الوحيد اللي قاعد بعبدك، وهم يطلبون نفسي ليأخذوها. فقال له: اذهب راجعا، قد أبقيت في إسرائيل 7,000 كل الركب التي لم تجسل البعل وكل فم لم يقبله. لا يا إيليا، في بقية، لازم يبقى في بقية، لازم تبقى في نفوس بتشهد لله، حتى ما كنتش انت شايفهم، حتى ما كانوش مشهورين، حتى ما كانتش لهم أسماء لامعة، يمكن متدارين ورا عمود في الكنيسة، يمكن بيتلطعوا في آخر حيطة في الكنيسة، يمكن ما بتشوفهمش، لكن في نفوس لم تجسل البعل،
في نفوس لم تقبل فمه، في نفوس لم ينجسوا ثيابهم، ولكنهم بقية قليلة. يا صديقي، هل تود أن تكون من هذه البقية؟ أنت نفسك تبقى ملح الأرض، نفسك تبقى النور للعالم. إذا كان نفسك كده لازم تثق أنكم لستم من العالم. لو كنتم من العالم لكان العالم يحبكم، ولكن لأنكم لستم من العالم لذلك يبغضكم العالم. لازم تحس أنك أنت مش من العالم، لازم تحس أن طبيعتك مش من طبيعته، لازم تحس أن بيئتك مش من بيئته، لازم تحس أن وسطك مش من وسط العالم. اعتزلوا، تنقوا. أشعياء يقول كده: اعتزل عن الخطية واعتزل عن العالم وخليك من البقية القليلة. قالوا له كده يا أثناسيوس، قال لهم نعم. قالوا له ده العالم كله ضدك، انت ماشي في تيار لوحدك. كل الأساقفة بقوا أريوسيين، وكل البطاركة الكنائس بقوا أريوسيين، وكل الكهنة بقوا أريوسيين، والشعب مشى كله ورا بيضة أريوس. انت بتقول في ايه؟ ده العالم كله ضدك. قال لهم وأنا ضد العالم. لو العالم كله مشي غلط أنا عارف الإنجيل بتاعي بيمشيني إزاي. لو العالم كله انحرف وعاش في الخطية وعاش في التنس، أنا ليا شعار إني أنا ضد العالم. مهما العالم عمل أنا ماليش دعوة. يا صديقي، دي حرب مرة الأيام دي حرب صعبة. تروح في شغلك وتبقى أمين شوية، يقولوا لك ما كله كده، ما كله ماشي كده، انت هتبقى غير الناس. يعني هتبقى غير الناس. ايوه، انا غير الناس، انا غير الناس، لازم ابقى غير الناس. في تجارتك يقول لك ما كلهم بيعملوا كده، كلهم ماشيين بالاسلوب ده، انت كده هتضيع نفسك، انت كده هتضيع وسط التيار بتاع العالم. يقول لهم الانجيل قال من يضيع نفسه يجدها. انا هضيعها هنا علشان الاقيها فوق. انا لازم ابقى مختلف ضد العالم في تصرفاتك. واحد يبقى بيتعامل بمحبة، يقولوا دول بيكرهوه، دول بيقولوا عليه، دول بيساووا. أنا مالي ما يقولوا ولا يعيدوا، لكن أنا لازم أبقى مختلف عن العالم. أنا لازم طبيعتي تبقى غير العالم في تجارته وفي شغله وفي طهارته. الولد الشاب كده يقعد وسط الشلة ويبقى مؤدب وعايش مع ربنا، يقولوا له إيه ده أنت مش راجل، ده سلوك مش كويس. يعني خليك منفتح، خليك زي الناس، انت معقد، انت منطوي، انت الفاظ بنسمعها عجيبه جدا. يا حبيبي خليك مش راجل، وخليك منطوي، وخليك معقد، وخد المسيح. خلي طبيعتك مختلفه عن طبيعه العالم. البنت لما تبقى مؤدبه ولبسها حشم وحاطه شرب على راسها، يقول خليكي ان لف عليك حد بقى تعالي قبلينا. ان المدام بتتدروشي وعامله كده، خليه يا بابا ان شاء الله ما لف عليك حد، لكن انت لازم تبقى طبيعتك غير طبيعه العالم. انت لازم تبقى غير العالم. انتم لستم من العالم. خليكم من الباقيين، خليكم من البقيه القليله. يبقى اول صفه من صفات اولاد الله، من صفات ملح الارض، من صفات نور العالم، انهم بقيه قليله، بقية قليلة. بعد كده نقرأ من أشعياء 51 والآيات من 9 ل 11. آيات لطيفة، يا ريت كده تركز بذهنك معايا. يا سلام، الناس قال الآيات نفسها بتشهد أن روح الله هو اللي كاتب الكلام ده بدون إثباتات ولا يقولوا لنا مش عارف إيه. شوف اقرا الكلام. أشعياء يقول ايه؟ استيقظي البسي قوة يا ذراع الرب. استيقظي كما في القدم، كما في الأدوار القديمة. ألست أنت القاطعة رهب، الطاعنة التنين؟ ألست أنت هي المنشفة البحر، مياه الغمر العظيم، الجاعلة أعماق البحر طريقا لعبور المفديين؟ حط خطين 13 كده تحت المفديين دي.
ومفدي الرب يرجعون ويأتون إلى صهيون بالترنم وعلى رؤوسهم فرح أبدي ابتهاج وفرح يدركانهم يهرب الحزن والتناول. ما فهمتوش طبعا النص كويس لكن هنفهمه. بس أشعية كده على الحالة الصعبة اللي وصل لها الناس، وعلى الحالة الصعبة مفيش حد قادر يلم على دي. راح جلال راح رضا معاه يدخلوا الكنيسة يروحوا، يدخلوا الكنيسة يروحوا. بص على الظروف وقبلها كده بكم إصحاح 22 حزن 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 وتألم تألم، وقال آية صعبة قال اقتصروا عني فأبكي بمرارة، لا تلحوا بتعزيتي عن خراب بنت شعبي. اقتصروا عني فأبكي بمرارة، لا تلحوا بتعزيتي عن خراب بنت شعبي. الحالة صعبة، الحالة مرة، الحالة عايزة بكى. سيبوني ابعدوا عني، اقتصروا عني يعني ابعدوا عني، سيبوني ابكي بمرارة. ليه؟ محدش يعزيني عن الخراب اللي وصل ليه الشعب. خطية شر يخلي النفوس الأمينة تبكي وتتنهد وتحزن، وبينما هو يفكر وشغل نفسه بالموضوع. قال يعني الحكاية دي صعب على ربنا، يعني صعب انه يغير. طب ابص كده للتاريخ واقرا في الاسفار القديمه، ما وصلناش قبل كده لمرحله صعبه وربنا تدخل فقعد كده. الله، ايوه احنا مش في يوم من الايام كنا مذلولين في مصر، رهب بالكتاب المقدس اللي هي مصر، يعني مش في يوم من الايام كنا مذلولين في رهب، مش في يوم من الايام كنا مأسورين، مش في يوم من الايام كانت حالتنا كلها ذل وعبوديه والامور كانت صعبه، وكان من المستحيل اننا نخلص من الحكايه دي. امال ايه اللي حصل؟ موسى قدر يطلعهم؟ لا. حد قدر يطلعهم؟ لا. امال مين اللي طلعهم؟ ذراع الرب. عرف الحقيقة وانفتحت عينيه على الحقيقة، ونسي الحالة الصعبة اللي فيها الشعب، ونسي الخطية، ونسي الشر، ونسي الاسم اللي حواليه، وهدف وفرح. استيقظي البسي قوة يزرع الرب. استيقظي كما في القدم يا موسى، يعني كما في الأدوار كلمة أدوار في الكتاب المقدس يعني أجيال، كما في الأجيال القديمة. ألست أنت القاطعة رهب؟ هنا بمعنى قطع، يعني بمعنى فصل. مش انت اللي فصلتي بيننا ما بين رهب؟ مش انت اللي فصلتي بيننا ما بين ارض العبوديه؟ مش انت يا ذراع الرب اللي فصلتي بيننا ما بين الذل؟ مش انت يا ذراع الرب اللي فصلتي بيننا ما بين الخطيه؟ مش انت اللي عملتي كده قديما؟ الطاعنه التنين اللي هو الشيطان ويمكن يقصد هنا فرعون. مش انت يا ذراع الرب اللي غرقتي فرعون وكل مركباته؟ مش انت يقول لها لست انت المنشفه البحر؟ مش انت لما نيجينا نعبر خليت البحر ينشف؟ الجاعله اعماق البحر عبورا او طريقا لعبور المفديين. مش انت يا ذراع الرب اللي خليتينا عبرنا وسط البحر لعبور مين؟ سرحتوا لعبور مين؟ قولها كده بقوه، هي دي قوه، قولها بقوه. المفديين رجع بذاكرته للأحداث. مش أي حد يعدي في البحر وينجو، مش أي حد يعدي في الغمر العظيم وما يغرقش. وانت دايما تقول كده، يا ابونا ده انت ما عندكش فكرة عن العالم، يا ابونا ده انت ما عندكش فكرة عن الوسط اللي انا عايش فيه، يا ابونا ده انت ما عندكش فكرة عن الشغل اللي انا بشتغل فيه، يا ابونا ده انت مش عارف البيت اللي انا عايش فيه شكله ايه، ده بحر، ده عالم، ده خطية، ده ما كنتش يعني ملحلح ومفتح تضيع تغرق، العالم يبلعك والخطية. يا ده الموضوع صعب يا ابونا، ده الموضوع صعب، ده انت ما عندكش فكرة. حسب كده أشعية
وافتكر الأحداث ولقي إن اللي عبروا هم مين؟ المسيحيين. أتاري ليلة العبور ربنا قال لهم كده: كل واحد، كل أسرة يعني، أو كل أسرتين جنب بعض 3 يذبحوا خروف وياخدوا من الدم بتاع الخروف ويحطوا على عتبة الباب العليا وعلى القائمتين. هيعدي الملاك المهلك وهيبص، البيوت اللي عليها الدم مش هتهلك، البيوت اللي ما عليهاش الدم هتهلك. البيوت اللي مش هتهلك دي تطلع الصبح بدري بعد ما تاكل خروف الفصح، بعد ما تاخد قوة الدم، بعد ما تاخد قوة الفداء، يبقوا مفديين. ولما يبقوا مفديين ويوصلوا عند البحر وموسى يعمل كده بالعصاية، هو ما انفتحش لموسى، ده انفتح زي ما بيقول أشعياء لعبور المفديين، لعبور المفديين. وانت يا أخي وانت يا صديقي غرقان في العالم، غرقان في الخطية استطاعت انها تغرقك وتموتك. انت مش مؤمن بالفداء اللي تم، انت مش مؤمن بس، انت مش عايش في الفداء اللي تم، انت مش مستفيد من قوة الدم. قوة الدم دي رهيبة، دي امور مجيدة يا اخواتي، دي امور غير عادية. يعني يا رب ادينا يا رب ان احنا ندرك القوة والامكانيات المزخرة في دم المسيح. دي قوة رهيبة. ويوصلوا الشعب ويعدوا في وسط البحر لأنهم مفديين. اوعى تقول لي العالم صعب، اوعى تقول لي الظروف صعبة، اوعى تقول لي ان الامور اكبر من طاقتك. انت عندك امكانيات اكبر، انت عندك دم المسيح، انت عندك الخروف، انت عندك الحمل. تعالى تغذى على الدم، كل من جسد المسيح ودمه، هيبقى عندك قوة انك تتحدى بحر العالم مهما كانت امواجه، مهما كانت لججه، مهما كانت الظروف، مهما كانت العواصف، مهما كانت القوة. انت اقوى بدم المسيح، انت اقوى. قوتي فين؟ قوتي اخدها منين؟ قوتي في ضعفتك اخدها منين؟ مزخرة في دم المسيح. اقرا النص تاني علشان تفهم معناه. استيقظي استيقظي، البسي قوة يا ذراع الرب. يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني فوق مستوى العالم، فوق مستوى الخطية، فوق مستوى بحر العالم. يمين الرب رفعتني، يمين الرب صنعت قوة، فلن أموت بعد بل أحيا وأحدث بأعمال الرب. الخطية ما تقدرش عليا، الشيطان ما يقدرش عليا، لن أموت بعد ما دام أنا ماسك في ذراع الرب. استيقظي استيقظي، البسي قوة يا ذراع الرب. استيقظي كما في القدم، كما في الأدوار القديمة. ألست أنت القاطعة رهب؟ مش أنت اللي فصلت بيني ما بين الخطية؟ الطاعنة التنين، مش أنت اللي موتي فرعون الشيطان؟ ألست أنت هي المنشفة البحر، مياه الغمر العظيم، الجاعلة أعماق البحر؟ مش البحر، أعماق البحر، يعني العالم في عمق خطيته والعالم في عمق شره ممكن تعدي فيه وتصل إلى كنعان مع المفديين. بس أنت استفيد من قوة الفداء ويستفيد من قوة الدم. ومفدي الرب يرجعون ويأتون إلى صهيون السماء، يعني بالترنم، وعلى رؤوسهم أكاليل فرح أبدي، ابتهاج وفرح يدركانهم، ويهرب الحزن والتنهد. يا صديقي، أنا مقدر إن البحر صعب وأمواجه رهيبة. أنا عارف إن إمكانياتك ضعيفة بالنسبة لإمكانيات فرعون وجيوشه. أنا عارف إمكانيات فرعون الشيطان قوية قوية قوية. أنا عارف إنك مذلول ومقيد بالعبودية، لكن أنا عارف إن في ذراع الرب، أنا عارف إن في قوة الدم. أنا أرى البحر ناشف أمام المفديين. يا ريت يا صديقي ويا ريت يا أختي تستفيد من الإمكانيات اللي موجودة في الكنيسة اللي ممكن توصلك بسهولة للسماء. وأقول له إيه؟ تعال تناول. يقول لي أنا وحش، أنا خاطي. تعال تناول. يقول الشيطان بيعمل معايا وبيسوي. تعال تناول. صدقني صدقني لن تنتصر إلا بقوة الدم،
لن تحيا لله إلا بقوة الدم. عجيب إن احنا عايزين نتوب الأول وبعدين ناخد دم المسيح. لا، ده احنا ناخد دم المسيح عشان يطهرنا، ناخد دم المسيح عشان ينقينا، ناخد دم المسيح علشان يتوبنا. احنا ما نقدرش نتوب لوحدنا يا احبائي. توبني فاتوب لانك انت الرب الهي. احنا ناخد دم المسيح عشان نقدر نعبر في وسط هذا البحر الرهيب، بحر العالم، نعبر ونحن مفديين. يبقى صفات أولاد الله أو ملح الأرض أو نور العالم. أول حاجة إيه؟ الباقين، عشان نحفظهم كده المسهلين. نمرة 1 إيه؟ الباقين. نمرة 2 المفديين. نمرة 1 الباقين، بقية قليلة. نمرة 2 مفديين متمتعين بدم المسيح. ونقرأ من ملوك الثاني إصحاح 2 ومن الآية 1 ل15. وبرضه ركز معايا، قصة لطيفة كده كنت أنا مريت عليها بسرعة يوم الأحد، لكن أحب كده أشرحها بوضوح يعني. وكان عند إصعاد إيليا في العاصفة إلى السماء أن إيليا وأليشع ذهبا إلى الجلجال. فقال إيليا لأليشع: امكث هنا لأن الرب أرسلني إلى بيت إيل. فقال أليشع: حي هو الرب وحي هي نفسك أني لا أتركك. ونزل إلى بيت إيل. بعدين فقال الأنبياء الذين في بيت إيل إلى أليشع: أتعلم أن اليوم يأخذ الرب سيدك من على رأسك؟ فقال: نعم إني أعلم. فاصمته. ثم قال له إلي: يا أليشع امكث هنا لأن الرب قد أرسلني إلى أريحة. فقال: حي هو الرب وحي هي نفسك أني لا أتركك. وأتى إلى أريحة. فقد قدم بنو الأنبياء الذين في أريحة إلى أليشع وقالوا له: أتعلم أن اليوم يأخذ الرب سيدك من على رأسك؟ فقال: أني أعلم. فاصمته. ثم قال له إلي: امكث هنا لأن الرب قد أرسلني إلى الأردن. فقال: حي هو الرب وحي هي نفسك أني لا أتركك. وانطلقا كليهما فذهب 50 رجلا من بني الأنبياء ووقفوا قبالتهما من بعيد، ووقف كليهما بجانب الأردن. وأخذ إلي رداءه ولفه وضرب الماء فانفلقا إلى هنا وهناك، فعبروا كليهما في اليابس. ولما عبر قال إلي لأليشع: اطلب ماذا أفعل لك قبل أن أخذ منك. فقال أليشع: ليكن نصيب 2 من روحك علي. فقال: صعبت السؤال، فإن رأيتني أخذ منك يكون لك كذلك، وإلا فلا يكون. وفيما هما يسيران ويتكلمان إذ مركبة من نار وخيل من نار ففصلت بينهما. فصعد إلي في العاصفة إلى السماء، وكان أليشع يرى وهو يصرخ: يا أبي يا أبي مركبة إسرائيل وفرسانها، ولم يره بعد. فأمسك ثيابه ومزق قطعتين ورفع رداء إلي الذي سقط عنه ورجع وقف على شاطئ الأردن. فأخذ رداء إلي الذي سقط عنه وضرب الماء وقال: أين هو الرب إله إلي؟ ثم ضرب الماء أيضا فانفلق إلى هنا وهناك، فعبر أليشع. ولما رأى بنو الأنبياء الذين في أريحة قباله قالوا: قد استقرت روح إيليا على أليشع. الحكاية طويلة لأن قريت شوية. ربنا كده يكشف لنا أعماق. طبعا أليشع ده تلميذ إيليا، كانوا قاعدين في الجلجال. يا أليشع: نعم. قال له: أنا رايح أريحة، رايح بيت إيه؟ أنا رايح بيت إيه؟ استناني هنا. استناك فين؟ إيدي على إيدك. حي هو الرب وحي هي نفسك أني لا أتركك. وكانوا لازق في إيليا وطلعوا راحوا أريحة. جابلوه هناك بنو الأنبياء وقالوا له: خذ يا أليشع. حتى بنو الأنبياء يحبوا يتكلموا عن الناس. خذ يا أليشع، أنت إني سيدك هيؤخذ منك؟ قال لهم: عارف، لكن اسكتوا اصمتوا، ما تكلموش، يعني مش سيرتها.
وبعد كده في أريحة قال له طب خليك هنا يا أليشع في بيت إيل عشان أنا رايح أريحة. قال له وراك معاك سيدنا المين؟ أنا معاك. ولزق في إيليا وراح معه أريحة. وفي أريحة قال له طب خليك هنا عشان أنا رايح الأردن. قال له برضه حي هو الرب وحي نفسك أني لا أتركك. وراح معه الأردن. وكل مرة كانوا يقابلوه بني الأنبياء ويقولوا له إن سيدك ينقذ منهم. يقول له ما أنا عارف واسكت. وقدام الأردن قدام النهر إيليا جلع الرداء بتاعه لفه وضرب بيه النهر وعدى هو وإليشع. حتى قال له يا ابني أنا عايزك في الموضوع. قال له قول يا أبي. قال له أنا النهارده هأخذ منك فأطلب طلب قبل ما أخذ منك. فيقول له إيه؟ أطلب أن يحل علي 2 من روح. يعني أنا عايز الروح القدس اللي فيك مضاعف. طمع الروحي أنا عايز. وإيليا ده مش عادي. ده إيليا ده كان فيه روح نارية حتى يسموه النبي الناري. كان ملتهب بالروح. لكن أليشع طمعان هو عارف قيمة الروح القدس. شاف القوة اللي في إيليا فما يسيبهاش ما يفرطش فيها. قال له 2 من روح. فقال له يا ابني صعبت السؤال. دي حاجة سهلة. لكن شوف إذا رأيتني وأنا أؤخذ منك ستنام. لكن لو ما شفتنيش وأنا بأخذ منك مش ممكن تنام. إيليا طبعا أليشع فتح عينه وثبت في إيدين إيليا. موضوع خطير يعني موضوع عايز مراقبة. موضوع عايز سهر. موضوع عايز يقظة. يروح ربنا يعني وهو صاحي وهو مفتح عينيه وهو عمال يلف بعينيه يشوف إيليا هيتاخد إزاي. جات المركبة النارية وخطفت إيليا وصعد للسماء. وهو صعد وجع الرداء بتاعه فأخذ الرداء بتاع إيليا ورجع للأردن ومسك الرداء ولفه وقال أين هو الرب وأين هو إله إيليا. وضرب النهر. ما حصل مع إيليا بالظبط حصل معاه وانشق وعدى. وأول ما شافوه بين الأنبياء بصوا في وشه مش هو أليشع بتاع زمان. بصوا في القوة اللي فيه مش هو أليشع بتاع زمان. نفسرها إزاي؟ اللي قد حلت عليه روح إيليا. روح ربنا طبعا مش روح ربنا اللي كانت من قبله في إيليا عشان هم شافوها في إيليا. قصة لطيفة قوية. لأن إحنا حكينا لما إيليا تعب نفسيا وقال له ربنا إن مفيش حد غير أنا. قال له إيه؟ في 7,000 وأرسلوا لواحد منهم وهو إيه؟ أليشع. ده واحد من مين؟ من البقية القليلة. ده واحد من البقية القليلة المثليين لزق في إيليا وعايز يمتلك روح ربنا. وأخذ أتأمل في القصة كده من الأول. قال له أنا رايح بيت إيل. يعني إيه رايح بيت إيل يعني؟ إيل في الكتاب المقدس أول مرة نلتقي بيها سفر التكوين. أنت واحد شاطر كده مع يعقوب لما كان هارب من وجه أخيه مين؟ يوسف. لما هرب من وجه أخوه لما أخوه كان بيضطهده تقابل مع الله في بيته. يعني معناها إيه؟ معناها إن أول صورة نقترب من خلالها على الله هي اضطهاد. يمكن تكون من أخوه. يمكن يكون أقرب الأقارب ليك هم اللي مضايقينك. يمكن تكون مع الكتاب المقدس جرح في بيت أحبائي. يمكن أنا عايز أقول أكثر من كده. يمكن مراتك. يمكن جوزك. يمكن ولدك. يمكن أبوك. يمكن أقرب الأقربين هو اللي مطلع روح. فرصة للامتلاء بالروح. هي الخطوة الأولى في الطريق إلى الامتلاء. فاقتنع أنه لا يمكن أن تمتلئ بالروح إن لم ندخل في روح العالم. يشوفوا كده في سفر الرؤيا متسربلين بثياب بيض شكلهم حلو. يقول له من هؤلاء المتسربلين بثياب بيض؟ يقول له هؤلاء هم الذين أتوا من الضيقة العظيمة والذين طيبوا
ثيابه غسلوها بدم الخروف. يا صديقي ويا أخي، لا بتحط إيدك على خدك وتقول ربنا سيدي وحطني في مشاكل وحطني في ضيق وحطني في حزن، وكان مالي أنا ومالي الغرب ده، وكان مالي أنا حظي من دول الناس نيتي، وأنا لا زياد الله ده إيد ربنا يا حبيبي بتقودك في طريقك أنت، لا بالروح، روحك تتدمر وتضيع البركات اللي أنت هتاخدها من القلق، هتتدمر وتضيع البركات اللي هتاخدها من الضيق، هتتدمر بركات بيتك. الخطوة الثانية راح إيه؟ أريحة. وأريحة دي كلمة عبرية معناها ولذات المقدس عن إيه؟ عن ذبيحة المفرطة إن الله يشتمها رائحة ذبيحة لما تتحرق لما نروح اسمها الريحة طيبة. إرادة ده أنت ذبيحة، ده أنت قارورة الطيب تحت قدميك.